هو اللي كيدير ديكستاسيون. انا هاد الخطره اللي غادي ندير ديكستاسيون وغادي ناكل بيغ ماكدونالدز. السلام عليكم. السلام عليكم. دونك اليوم جينا بوغ ان نوفو كونسيبت، ما غاديش نمشيو نديرو لا ديغوستاسيون عند لي ريستورون. حنا اليوم كاينين في ماكدو، بغينا نديرو لكم لو تيست تاع البيغ ماك، صافي هاد الخطره غادي نديروه في الدار في ميزون افيك لا روسيت سكريت. لا روسيت ديال البيغ ماك غادي يقاد لينا هشام ان شاء الله. دونك عزيز قال كل شيء. غنحاولوا نصايبوا لا روسيت ديال لو بيغ ماك في الدار بدي زانغريديون ديال الدار صحيين. فوالا جيسبر الفيديو تعجبكم ولو كونسيبت يعجبكم. ريستي برونشي. ا توت الوغ. السلام عليكم لي زامي، مرحبا بكم مره اخرى عاوتاني. دونك كما شرحنا لكم توت الوغ دابا غادي ندوزو لا روسيت. الوغ لا صوص سكريت اي بازي دو فوالا مايونيز موطارد كورنيشون رابي. كيتيبان لي المايونيز اكثر من الموطارد حيت الدوبل ديال لا موطارد، يعني الا درتي معلقه صغيره ديال لا موطارد غدير جوج ديال المعالق فواغ جوج معالق وشويه ديال لا مايونيز. داكوغ مي سو ني با تو. دونك ندوزو لي زانغريديون الاخرين. تومه غبره. دونك الثومه خضراء كنديرو اون كويير ا كافي، معلقه صغيره، معلقه صغيره ديال الثومه خضراء. بصله غبره باغاي صغيره، معلقه صغيره اي سي بون. اوبس فوالا. دونك ملحه، شحال ديال الملحه؟ شويه ديال الملحه بور لو غو. فوالا الابزار شويه بزاف عطينا بون غو. فوالا قلنا نقول شويه ايبيسي صافوار معلقه صغيره ابارامون. فوالا اكزاكتومون. اي دونك شويه ديال التحميره بور دو شوز، غتعطينا دو لا كولور داكوغ وغتعطينا واحد لا دوسور في المذاق. توت فاسون عزيز غادي تذوق توت الوغ وغادي تحكم. اوكي سي تو جوست ان تو بتي بو. تيقول لكم غادي تذوق توت الوغ ساشون كو ديجا ذقت وديجا جو سي كو سي كوم البيغ ماك ديال المغرب. دونك شويه ديال الخل. اوكي ماشي بزاف، جو سي با سي اون اريف ان بو. واه نص معلقه معلقه صغيره. اي بي سا سخا تو غادي نخلطو. الوغ عندنا واحد الحاجه نسيناها السي عزيز، الزربه غادي نديروها. خاصنا شوي ديال سنيده، علاش؟ حيت كاع لي زانغريديون اللي عندنا كلهم حامضين، دونك كنديرو شويه ديال سنيده مي فريمون اون توت بيتيت بانسي على ود حموضه. سي تو. اوكي فوالا توت بانسي غير شويه باش تحيد لينا الحموضه، باسكو سينو غادي يكون حامض بزاف et on n'aura pas le vrai goût en fait. Voilà. Commence à ressembler un tout petit peu. Je sais pas si tu arrives à voir là. Approche un peu. Ouais. Alors, salam alaikum encore une fois les amis. Donc d'abord, on doit pour une étape importante dans la création des burgers. Il y a toaster le pain, mais sinon, on se chauffe. هنا اي حاجه درتيها غيشربها لك. دونك ديكم ما غاديش يبقاش عندك ما غاديش يبقى عندك لو غو ديالو ان فيت. دونك نقلملوها ا فو تري دو ولا مويان، ما يكونش العافيه بزاف باش ما عاوتاني ما نحرقوش. ولكن واش هاد لو بان درتيه ديريكتومون فوق المقله ولا درتيه شويه ديال الزيت؟ شويه غير شويه. مي سي اون ايتاب اللي ممكن تتفاداها عزيز. فوالا دونك غادي نوريكم بوغ هذا. كوم فو سافي بالنسبه للبيغ ماك عندنا ثلاثه ديال لي كومبوزون، دونك ثلاثه كتكون لو بان ديال التحت، لو بان اللي الوسط ولو بان دو فيرميتور. هادشي كاملو كيطوسطا باش ما يشربش لينا لي صوص. احنا رجعنا دابا كما قلنا لكم بالنسبه لا كويسون ديال الكفته. دونك جو كومونسي بار زيت العود، واحد شويه ان بوتي فيلي في المقله، ماشي بزاف، المقله سخونه ديجا داكوغ. واحد لانفورماسيون اخويا عزيز ما قلناهاش قبيله بالنسبه للكفته باسكو ما هضرنا شي عليها، هو انه اون فوا صيبناها اون فورم دخلناها لو كونجيلاتور باش تشد واحد شويه لا فورم. Deuxième élément, اللي ضروري سي تري امبورطون، كنديرو لو سيل اي لو بوافر حتى كنحطو الكفته في فوالا كتخافو اي لو بوافر. غير خليك سي با لا بين ندير شويه ديال لو بوافر. قولي علاش عزيز؟ علاش؟ حيت كنتسناوها حتى كدوز لينا في المقله، كتطلق شويه دوك لي جو ديالها اللحم ياك، عاد كتشرب لينا هذوك لي كونديمون اللي كنديرو صبر الملحه لي الزار، هذاك لا سيزونمون اللي كنديرو فيه. اوكي
Voilà, et donc du coup d'abord on va finir la cuisson des viandes. On a 2 morceaux de viande comme vous le savez. On a 1 minute من كل جهة. La dernière information à savoir, فوقاش كنقلبوها عزيز الكفتة؟ فاش كنقلبوا الكفته عرفتي؟ باش كنعرفها خاصني نقلبها اون فيت. كتبدا من الجناب تجمع. لا اون فيت كيبدا يخرج شويه ديال العرق هنايا داك اللو ديالها كيبدا يخرج لاصوص ديالها ديك الساعه كنعرف بانه سي بون خصني نقلب. واش فهمتي علاش كنقول لك الشاف هشام؟ علاش كنقول لك الشاف هشام؟ جوست دي بيتيت انفورماسيون اسي عزيز. فوالا انت شوف شتي هنا بدات كدير عندنا شويه ديال سا كومونس ا فيغ عاور شتيه. واه دونك ابخي ça y est كتقلبها. لا ça y est tu peux le faire voilà. ايوا Et hop là, puis voilà. Après c'est pas grave, il a ما جاتش قد هذا نقطعوها بالعبار ديالو. On revient tout à l'heure. اوكي بركة الله. غنبداو دابا المونتاج ديال البرجر ديالنا. دونك عندنا لو بان دو با، خبز ديال التحت. اوكي Voilà. نديرو un peu de sauce. لا صوص سكريت. Après اللي زوين في ليستوار السي عزيز هو انه حنا في دارنا نقدروا نديرو القياس اللي بغينا. لا صوص غيال عندهم في ماكدونالد كومون يفون لو مونتاج تري سامبل كيديروا اون صوص في لاباز التحتاني في لاباز الفوقاني سي بون. باسكو هما عندهم داكشي عبار. اكزاكتومون. دونك حنا ممكن اون بو فاسيلمون نديرو اوتر شوز. دونك فوالا جو ريكوبيري هادي. دونك قلنا دو لا صوص شويه ديال البصله متكتكه مزيانه. لا غوسيت دو باز فيها البصله بيضاء مي ما عنديش اون فا افيك الصوص والخص ديال باز. فوالا دو شيدار. صافي سيت فوسي بالنسبه لنا حنا هما كيديروا دوك لي شيدار اندستريال. حنا سي عزيز درنا دو فغي شيدار. لو فري شيدار. فوالا دو فغي دو شيفري. اي فوالا دونك غنمونطيو لو بروميير برجر ديالنا. دونك On هشام va faire la même chose في الاخر. هذا لو بان دو با حتى هو دو با ديال الفوقاني اون فيت. Et puis voilà, la même chose, c'est là. ضروري. Fausse. On vient récupérer هنا. D'accord? Donc, on a la base. Et donc, logiquement, d'abord, il نحط fromage, نحط كفتة, et c'est bon. Ce que je vais faire, voilà, fromage. دونك فيت هكا كيفاش كيقادوا فوالا. في الماكدو. في الماكدو كفته اي دي كورنيشون. لي كورنيشون من الفوق. دي كورنيشون من الفوق. حنا كما قلت لك السي عزيز في دارنا نديرو ما بغينا نزيدو واحد شويه الفوق ديال لاصوص باسكو لا ريوسيت ديال اي برجر كاينه في العالم كاينه دابور في لاصوص. اكزاكتومون. اي بي فوالا on va le monter sur le dressage. الصحة والراحة. سيدي الله يعطيك الصحة. On se retrouve dans un instant. pour la dégustation. وجات لديك ماك الله يعطيك الصحة غادي تغنيها. دوك غسالات ساعة غسالات قدتي ساندويتش الله يعطيك الصحة. جيت بالضبط مرحبا بك. ولكن ديما تنمشيو نديرو ديغيستاسيون وهو اللي كيدير ديغيستاسيون. انا هاد الخطرة اللي غادي ندير ديغيستاسيون وغادي ناكل بيغ ماك ديال ماكدونالد. غتسمحوا لنا ماكدونالد ولكن ما باقيش غادي نجي عندكم حيت عرفت اليوم كيفاش ندير بيغ ماك في الدار. الوغ سير عقلتي كيفاش وريت خطاتي برجر كي كيتكلم البرجر كوم سا بهاد الطريقه باش كنقدروا نتحكموا في البرجر. دونك لي زامي سمحوا لي بسم الله. كلمه ديما ما كرهتكش هذيك ديرها بالريمونتي هكا. شويه صح شو اسمه هذا هو ما يفوت ديال الناس اصاحبي واش مزيان ولا مزيانش عاجبك ما عاجبكش سمع راسك ايش هذا انت شوف سير كيتمور زامي مي بون اون شي لوي اليوم غاديش ندوقو. اليوم غاديش نقول ليه هاك انت دوق باسكو والله العلي العظيم اون ديريكت شو ماكدو شو شي موا ها هشام شي لوي اللي هو شي موا اللي هو شي بوا سي باغاي والله سي ان ريغال. بصحه والراحه الله يعطيك الصحة
الله يعطيك الصحة الله يعطيك الصحة. Tiens, je te laisse goûter. Avec un petit كما دي جدو صدو. Voilà pour vous un dire. côté technique. Voilà pour vous dire que ممكن في الدار نصايبوا un produit de qualité. C'est vrai. كنصايبوا البرودوي عارفين راسنا شنو دايرين اللحم حنا اللي مختارين حنا اللي مصايبين على الخبز لو تو عارفين حنا كيفاش داير دونك فوالا جو غوتي ميم سي انا عارف لو فري غو اوبس لا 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 تبارك الله تبارك الله تبارك الله. شوف Très consistant, à moitié prix. J'ai mis un chauffe les ingrédients d'Akshibet Dima. Normalement, quand tu le prends, c'est à 50 dirhams. 54 maxi. Un boulot est 7 moyen. Best of. Best of Big Mac 50 dirhams. Avec 50 dirhams في الدار تقدر دير جوج. بحال هكا. بحال هكا. Voilà. Qui sont très consistants. C'est Hicham. الله يعطيك الصحة. Rien à dire. لي فريت الا بغيتوهم الا عجباتكم لو كونسيبت عجباتكم الحلقه نديروا لي فريت المره الجايه ان شاء الله كيفكم وماكدو اوسي ستيل شو لي فريت فوالا لا مانيير انا حضرت ليها ولكن هشام غادي نوريها لكم في البروشين ايبيزود سي جامي vous voulez qu'il fasse ça vous pouvez laisser un commentaire de mon côté les amis c'est un vrai Big Mac je l'ai goûté الله يعطيك الصحة هشام merci un petit peu بارك الله فيك je vous dis à la prochaine t'as quelque chose à dire لا نو سي بون اون ليسكا عزيز نخليوه يتمتع السلام عليكم les amis السلام عليكم